السلام عليكم، نهاركم مبروك. واش راكم؟ لاباس؟ غاية بخير مهنيين ان شاء الله. كي يوصلكم الفيديو هذا كامل تكونوا بخير ومهنيين وباحسن الاحوال وباش ما تمنيتو. اليوم كيما راكم تشوفوا جبت لكم وصفه البقلاوه سلطانة الحلويات، وصفة اكسبريس في 10 دقائق في ال moule العجيب، يعني وصفة ولا أروع. وصفة تاع البقلاوة كما تعرفوا من وصفات الزمن الجميل، يعني يبغيها الكبير والصغير. هنا نروحوا للمقادير. نسحقوا 3 كيسان، 2 كيسان ونص فرينة اللي هما بالجرام 350 غرام نتاع فرينة، 2 كيسان ونص ام وليد، نص كاس نتاع السمن دائب. هنا المقادير مضبوطة. كاس تاع ام وليد نصه ما ونصه ما زهر، راح نطمو به العجينه. الفرينة كما شفتوا نغربلوها، نديرو فيها ديك الرشه تاع الملح، ونديرو فيها ماذا بكم ديروا فيها شوية تاع la vanille. يعني الوصفة هذه سهلة ماهله ومقرمشه، بدون آلة التوريق، بدون تعب. شوفوا، في 10 دقائق تكوني خدمتي البقلاوة نتاعك على ضمانتي وضمن الله، وتجيك مورقة وبنينة وشابة. هنا نروحوا للمقادير، نعاودهم لكم، مقادير مضبوطة في ال moule العجيب 30 على 10. نسحقوا 2 كيسان ونص نتاع فرينة اللي هما 350 غرام نتاع فرينة. نسحقوا نص كاس نتاع السمن دايب، تبغوا نتوما باش ما راكم مقيدين صحة صاي. نسحقوا نص كاس ما زهر ونص كاس ما، نخلطوهم يعطونا كاس، رشه تاع ملح وشوية تاع la vanille، ونطموا العجينة تاعنا ليه ليه. يعني الطريقة سهلة ماهله، وفي كما قلت لكم 10 دقائق تكوني وجدتيها. يعني السر الخطير وانجح انجح انجح بقلاوه هذه، والسر الخطير في التوريق، يعني ما تسحقيش آلة التوريق. كما قلت لك تقسمي العجينة على زوج وتورقيها وتعطيك شحال من تبقى. هنا كما شفتوني خليت العجينة تاعي بعد ما ريحت شوية قسمتها على زوج. واش نسحقوا في العقده؟ انت يا اختي بغيتي ديري المكسرات، بغيتي ديري جوز ولا لوز ولا المهم كاوكاو ولا اللي بغيتي. هنا نسحقوا الكاوكاو، يعني شوفوا الكاوكاو اللي انا درتها بالكاوكاو محمر به بقشوره، حمرته حمصته قليته كيما نقولوا وحطيته. هنا نسحقوا 3 كيسان نتاع 3 كيسان ونص ولا 2 كيسان. شوفي انت شحال ما بغيتي العلاوه تاع الكاوكاو ديري، بغيتي 300 غرام، بغيتي 350، بغيتي حتى 400، بغيتي 250. الكاوكاو انا شتو زيدتها شويه. هنا ديروا 2 كيسان ولا 3 تاع كاوكاو، انا للامانة درت 3 كيسان تاع كاوكاو، نص كاس سكر، 2 مغارف عسل. في المكونات نتاعي كما قلت لكم الكاوكاو تبغوا ديروا 2 كيسان تاع كاوكاو ولا 3، يعني الا بغيتوها عالية ديروا 3، بغيتوها شوفوا كيما تبغوا نتوما، ما راكوش متقيدين. من الاحسن ديروا 300 غرام. شوفوا 300 في ال moule العجيب 300 غرام و 350 غرام فرينه، 350 غرام ديروا كاوكاو، و 300 غرام و 350 غرام عسل. العسل ما راكوش متقيدين بين 300 غرام ولا 350 ولا 400 غرام، المهم نفس العبر تاع الكاوكاو تاع العسل تاع الفرينه. هذه هي. بغيتو ديروا moule صغير ولا moule كبير نفس العبر. رشوها هكا بشوية تاع مازهر، بغيتو نتوما ديروا القرفه، بغيتو ديروا la vanille، يعني ما راكوش متقيدين. مهم القاعدة نتاعكم تاع البقلاوه ديري العبر اللي درتوه كملوا به، نفس العبر تاع الفرينه، نفس العبر نتاع الكاوكاو، نفس العبر تاع العسل. صاي هذا ما كان. هنا كيما شفتوني درت نص كاس تاع السكر وخلطتها، وديروا شوية تاع la vanille وشوية ولا تاع قرفه اللي تبغوه. هنايا علاش قلت لكم السر الخطير وانجح انجح انجح بقلاوه واخطر بقلاوه، هذه هي. شوفوا مقرمشه اكسبريس مورقه، في وقت قياس ديروا البقلاوه تاعكم تجيكم معسله بمقادير مضبوطة. السر اللي يخلي لكم البقلاوه تاعكم والحشو، شوفوا ليه ليه تبعوا المقادير، ما غاديش المليون. على بالي بلي راح تدعوا لي، لما دعيتوليش في les commentaires راح تدعوا لي في قلبكم، لخاطرش البقلاوه هذه مازال وحده ما عطاتها لكمش. انا درت لكم بها الطريقة تاع المسمن، البقلاوه راني دايرة بها بزاف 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 الطريقة هذه، بزاف صوالح درت بها. الطريقة تاع المسمن درت بها، الملوي درت بها، البقلاوه درت بها، شوف راني خادمه بها بزاف صوالح. وان شاء الله كل مرة راح ن partager معكم وصفه. خواتاتي وبنياتي، استعملوا الذكاء نتاعكم، هذه هي الحاجة اللي نقولها لكم، لازم تستعملوا الذكاء نتاعكم. البقلاوه قلت لكم هذه اخطر بقلاوه 2026، اكسبريس، سريعه، مقرمشه، تجيك خفيفة ظريفه. شوفوا ليه لي، صدقوني والله العظيم يا خواتاتي ويا بنياتي، غير ديروها ما غاديش تندموا. شوفوا هذه طفله تاع 10 سنين راح ديرها على ضمانتي والضمن الله. هذه هي، انا درتها لكم بزاف اللي راهم يطلبوا لي الوصفات، وصفه صغيرة وان شاء الله فيها خير. دائما نسي ن partager معكم الوصفات الصغيرة بكيل صغير ووصفه بكيل كبير. المهم انا الحاجة اللي نديرها ما غاديش نبخلكم وراح ن partager ها معكم. هنا البقلاوه تاعي، قسمت العجينة تاعي على زوج، ça y est. بعد ما قسمتها على زوج سرحت العجينة الاولى، تبغى تشكليها carré ولا دائره، المهم شوفوا الشكل اللي شكلته انا، هذا هو. هنا كيما شفتوني، بعد ما درت الدائرة تاعي ودرت ستة تاع المربعات كيما راكم تشوفوا، يعني ما راهمش متساويين mais معليش راح نساووهم. نجيبوا، انا نخدم البقلاوه، شوفوا تخدموا بالسمن ولا بزبده التوريق، هذه هي الحاجة اللي ننصحكم بها. البقلاوه والمقروط ضروري بالسمن. وانتي يا اختي ما راكيش متقيده، الا بغيتي تجيك مقرمشه وتجيك بنينه وتجيك حطه ومورقه ديروا السمن. هنا كيما شفتوني قسمتها على ستة، هيا لا راكم تشوفوا بعينيكم، هذا هو التوريق. ايه يا مدام وايه يا بنتي وايه يا اختي، ديري وعينيكم مغمضين. قلت لك اسرع بقلاوه على اليوتيوب، هايا مع اختكم وخالتكم، غير نشاط حتى نشاط، غير جديد والوصفات الشابين. بغيت نقول لكم انا دعوا لي غير دعوه زينه، ما نقول لك اختي لا partager ولا ديري commentaire ولا اللي بغيتو عجبكم وبغيتو ديروا commentaire وت partager و مرحبا، ما بغيتوش دعوه تاع خير، هذا ما كان. وإلا شفتوه الفيديو، إلا شفتوه يستاهل، partager وه لخواتاتكم وصحاباتكم لكي تعم الفائدة وكاع الناس تتعلم وكاع تشاركوا في الخير. هاي يا خواتاتي، ها علاش قلت لك حبيبتي ما تعرقي بزاف، ما تدلكي، ما تعيي كتافك، لا تعب لا جهد لا machine تاع بقلاوه. اللي ما عندهاش اختي ال machine تاع بقلاوه راح تموت، حتى هي دير. انا درت الاولى ودرت الزوجه. احنا نقول نسرحوها. شوفوا قلت لكم في 10 دقائق، 20 دقيقة البقلاوة تاعك تكون ça y est واجدة. وبغيتي ديري ال moule الصغير ولا ال moule الكبير، شوفوا كيفاش راه مورقة، راكم تشوفوا بعينيكم بلا ما نشكركم وبلا ما نكثر الهضرة. اختي نقول لك غير نوضي ديريها، même يجي جايك ضيف على غفلة عندك ساعة تكوني طيبتها، خادمتها ومطيبتها وحطتها عندكم شهيه. الحاجة انا اللي نبغيها صراحة في البقلاوه، نبغي كي نطيبها انا، هذا هو ال défaut تاعي، نبغي كي نطيبها نخليها في ال plat تعسل مليح مليح، على الاقل تخلوها 24 ساعه. بصح انا هذه الامانة اللي راكم تشوفوا فيها، يعني درتها في دقيقتها وخدمتها وقطعتها واللي كلاها بصحته. هذه هي خواتاتي، نقول لكم يعني انا كنت مقلق عليها، درتها ليه ليه، وقلت لكم ما تدي لكم لا وقت لا حتى لا تعب لا جهد لا والو، تجيك مقرمشه وتجيك بنينه وخفيفة وريشه على الكريشه اختي، وقلشي عمرك وما تقوليش ما نعرفش، مادام كاين اختكم وبنت عمكم وطاطاكم، غير نشاط تشاط. الحاجة اللي كيما قال اللي تبحر لكم راني هنا. هاي ها هو ال moule تاعكم، شفتوا كيفاش حطيتها؟ ما تبقى حتى لا تورقي لا العجينة الاولى ولا الزوجة ولا الثالثة ولا الرابعه، تورقي عجينتك تقسميها على زوج. هذه هي. ايا ونتمنى من خواتاتي يدعوا لي دعوه زينه. هذه هي خواتاتي، ونتمنى ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ت partager و الفيديو هذا لخواتاتكم. هذه هي اللي نقولها لكم. المهم ديروا الطريقة الاولى هاي، وين بغيتو ديروها بالوراق، بغيتو ديروها بالخضري، يعني اللي بغيتو ديروه ديروه. انايا درت غير عجينه وحده وشتوني كيفاش درتها. même الا بغيتو ديروا ال plat 40 على 60 ديروها، ان شاء الله الا درتها راح ن partager ها معكم. هنا كيما شفتوا العقدة، الا بغيتوها عالية نتوما تحكموا في الكاوكاو، قلت لكم ما بين 400 غرام 300 غرام، هذا مكان. بغيتو 300 غرام، بغيتي 400 غرام، بغيتو 350، يعني ما راكوش متقيدين، وعلى حساب اللي تبغي انت وعلى حساب الشيء اللي كاين. قال لك الجود من الموجود، والحاجة اللي تبغيها انت ديريها. بغيتو القرقاع ديروا القرقاع، بغيتو اللوز ديروا اللوز، بغيتو ديروا كمشه تاع مكسرات وديروها. صاي خواتاتي وبنياتي، هذا ما كان نقول لكم خياتي وبنياتي وصحاباتي، روحوا جربوا الوصفة وقلشوا عماركم وديروها والله يحفظكم. بزاف اللي يجربوا الوصفات تاعي ويخلوا لي، وهذه غير ديروها وخلوا لي يا خواتاتي في les commentaires، يعني فرحوني بالفرحه اللي فرحتوها نتوما. هذه هي خواتاتي كيما شفتوني درت العجينة الاولى وزدت العقدة تاعي وزدت العجينة الزاوجه نفس الطريقة. قلت لك انايا عجينه الفوق وعجينه لتحت، وتشوفي التوريق ما نقولش كيفاش يجي داير، هاي راك تشوفي بعينك. بالنسبة للتقطع، بغيتي تقطعيها مربع، بغيتي تقطعيها مثلث، بغيتي تقطعيها مقروطه، بغيتي تقطعيها مستطيل، يعني ما راكيش متقيده بالتقطع اللي تقطعوها. وراهم كاين اللي ما تعرفش les moules، تعرفش تقطع، اللي ما تعرفش تقطع هكا تخافي ما يتخرجلاش. يعني غير بنياتي دوك المبتدئات، راهم كاين les moules نتاع التقطاع تشريه وما تحيري فيه ما والو، تجيك كي الحبة كي اخت. هذا ما كان، هاكو تشوفوا بعينيكم. هنا كيما شفتوني قلت لكم الا بغيتو ديروها مستطيل ديروها مستطيل. كيما شفتوا انا هذيك هي العجينة الصغيرة اللي بقات لي. نتوما الا كان بغيتو تخدموا بها الورد خدموا بها الورد، ما بغيتوش ما تخدموش بها الورد. صاي انايا كيما شفتوني درت 350 غرام نتاع فرينه. نتوما بغيتو ديروا في ال moule الكبير نتاع 30 على 40، تقدروا ديروا كيلو فرينه، كيلو كاوكاو، وكيلو عسل، وكاس وربع نتاع سمن. صاي خواتاتي، وتلموها بالماء والمازهر. كذلك ديروا كاس وربع نتاع مازهر وكاس وربع نتاع ماء. صاي خواتاتي، ولموا غير بشوية وحتى تحصلوا على عجينه. نتوما ما تضيفوش العجينة دقه واحدة، انا نعطيكم في المقادير تاع كيلو. ما تضيفوش العجينة الماء مرة واحدة، لا ضيفوا غير بشوية. الا كان بغيتو ديروا plat كبير، يعني نعطيكم المقادير مضبوطة. انا عطيتكم كيما قال بالكاس وعطيتكم بالميزان. هذه هي خواتاتي اللي تبحر لها. كيما الفرينة 2.5 كيسان، والوزن هذه في ال moule تاع 10 على 30. الفرينة 2.5 كيسان فرينه بالوزن 350 غرام. هنا كيما راكم تشوفوا بعد ما قصصنا المربعات تاوعنا، نتوما ذوبوا السمن، كي تجو تدخلوها طيب حطوا عليها السمن كيما هكا، شعلوا ما تكثروا، ديروا حوالي واحد 60 غرام ولا 70 غرام ولا 50 غرام، يعني حسب الحاجة. مهم شخشخوها بالسمن كيما راكم تشوفوا، ماشي غير تمسحوا بال pinceau، لا كبوا لها السمن ما تخافوا ما والو. ايوا دخلوها طيب، بعد ما طيب عسلوها حامية مباشرة. هاهي وينه كيما راكم تشوفوا كلشي بعينيكم. هنا بيكيتها les cordons هادوك. نتوما الا كان بغيتو ديروا فيها قبل ما طيبوها ديروا لها لوزه ولا كاوكاوه ولا اللي كان صح، ما بغيتوش انا التالي وعاد باغي ندير لها. هنا هاكم تشوفوا ال feuilletage وتشوفوا التوريق، راكم تشوفوا كلشي بعينيكم. العسل قلت لكم تقدروا ديروا ما بين 300 غرام ولا 400 غرام، ما بين 300 350 400. ديروا من الاحسن نقصوا الحلاوة، ديروا 300 غرام، بصح تقدروا ديروا 400 غرام اللي تبغيها حلوة بزاف. هنايا عسليها وخليها تتشرب. انا للامانة قطعتها تمتم، يعني كيما قلت تمتم، ما خليتهاش ريح، حيت انا بالعادة تاعي البقلاوه دائما كيما كانت لازم تخليها مفوتها 24 ساعة عاد باش نقطعها. انا هنا كل شيء راني درتها ليه ليه، يعني بين ما خدمتها يا ربي 20 دقيقة ولا 15 دقيقة، ما كاش 20 دقيقة وما كاش 15 دقيقه، يعني ليه ليه. هنا خليها واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق قسمة تشرب. انا خلوها نتوما نهار. انا كنت مقلقة بها على بها، راني غير وين عسلتها وين راني كيما قال نقطع فيها. شاهدكم في الجنة اخواتاتي وبنياتي وامهاتي. على بالي باللي كاع غادي تجربوها، جربوها ما غاديش تندموا. التوريق شوفوا شنقول لكم، التوريق ولا اروع. هنايا كيما قلت لكم قطعوها على حسب ما بغيتو، يعني الاشكال اللي بغيتو، تبغوا ديروها مستطيل، المهم ما راكوش متقيدين، ديروها اللي بغيتو. قلعي جيبي قلعوا ال cordon تاعكم، عسليها وقطعيها، ايا ولي ديري لها الديكور اللي بغيتي. تبغي ديري حبه تاع قرقاع ولا تبغي ديري يعني لوزه وقرقاعه ولا pistache. المهم الديكور ما غاديش انا نقول لكم واش ديروا، غادي ندبر عليكم انا في الديكور، دبروا لسانكم. شوفوا هنايا بعينيكم، شوفوني كيفاه جيت croustillant وال feuilletage بلا ما نهضر، راكو تشوفوا بعينيكم. شتو؟ عجينه من تحت عجينه من فوق. شوفوا ال feuilletage كيفاه جاه داير، وجات croustillant، جات شابه بنينه. شوفوا الهمه الحطه، اش نقول لكم، كل شيء راكم تشوفوه به بعينيكم. وهنا كما راكم تشوفوا وصلنا للنتيجة النهائية، والبقلاوه راكم تشوفوا بعينيكم كيفاه جات دايرة، جات روعه روعه روعه. ونقول لكم الى عجبكم الفيديو ما تنساوليش دعوه زينة، وبقاو على خير في فيديو اخر ان شاء الله.